هنشتغل في اللي هو دخول المستخدم. دخول المستخدم هننشئ اللي هو اسم المستخدم وكلمة السر وتأكيد كلمة السر، وهنضيف هنا زي إضافة أخرى وهي الاتاتشمنت اللي هي اتاتشمنت، بس هو بعد ما لا خليها بعد ما يعمل إضافة المستخدم أفضل عشان نقدر نتحكم فيها كويس. طيب هنا اسم المستخدم وكلمة السر وتأكيد هنعمل طبعا الشريط ده طبعا زي ما انتم شايفين كده يعني زيادة، احنا عايزين نقلل القصة ديت. هنخش هنا على الديزاين ونقلل على قد ما نقدر عشان خاطر الشريط ده ميظهرش معانا اهو. نحاول ان احنا نخلي يعني متناسق مع المساعد، وهنا هنخلي الكلام في المنتصف و نفس الكلام. نخش طبعا على وضع الديزاين افضل، نفس الكلام اللي هنا هنعمله مع الباقي. وهنعمل عملية الشبكية علشان كله يبقى ماسك في محاذاة الآخر اهي. وهنخلي الكلام يبقى نازل شوية، يبقى في المنتصف يعني. ديزاين والبورت شيت وهول، ونيجي عندي حاجة اسمها توب مارجندي 0.2 وهكذا. نفس الكلام في المنتصف وعند أول، وهنستخدم حاجة اسمها توب مارجن برضو 0.2. طيب احنا هنا كده احنا عايزين نخش بقى نشتغل، بدل ما نخش نشتغل من المساعد، لا احنا عايزين نخش هنشتغل على طول من فورم 3 على طول. هنيجي هنا وطبعا هنعمل زر هنا اضافة او ادخال تسجيل مثلا، تسجيل. نيجي هنا عند التسجيل ونعمل له علامة الهاند اليد، ونعمل له لون وليكن دوت كده قابل، اللي هو ايه مجرد ما تضغط عليها المفروض البيانات دي تتنقل للجدول الجديد اللي هو نعمل له اللي هو جدول اليوزر. ادي كده الاسم وهنا الباسورد، الاسم والباسورد بس فقط لا غير. هنا نيجي بالنيم يوزر اهو والباسورد، وهنستخدم اللي هنسيف الجدول بيوزر نعمل اندر تيبل نوعه جدول. تمام كده. احنا هنا عايزين ندخل هذه البيانات، ندخلها بقى ايه بشكل او اخر. احنا ننقل البيانات، مجرد ما ننقل البيانات احنا هنا هنكتب بس بيانات احمد او علي، وهنا الباسورد بتاعه 20. عايزين نختبر بقى. احنا هنا اول حاجة نيجي نكتب البيانات، لو شاف اي حد اي جزء موجود او اي كلمة موجودة في اليوزر ده لما نيجي نعمل تسجيل يقول لك الاسم ده غير متاح، الاسم ده ايه غير متاح. هنبقى نستخدم هنا استعلام او احنا ممكن نستخدم كود، نستخدم استعلام مش مشكلة. وهننزل اليوزر دوت الاسم المستخدم وكلمة السر. هنا الاستعلام خد اسم كويري 1، هنسيف الكويري 1. هنخش مرة أخرى. طبعا هو احنا هنا هنعمل بقى فلتر في الجزء ده، فلتر كريتيريا، بس احنا هنا عايزين ياخدوا من خلال هذا الفورم.
اللي هو فورم 2. تمام، فورم 2. طب تعالى بقى نعملها ازاي. احنا طبعا سيفنا ده خلاص. عشان نشوف الموضوع ده بشكل صحيح. لازم نخش على اللاوت ونعرف المسميات اللي هنا. يبقى هنا الاسم بتاعه اللي هو تكست 11، ونخليه على هذا الوضع اللي هو وضع اللاوت عشان نقدر نجيب العنوان بشكل صحيح. يبقى هنا كرييت تصفية، وقول لي ورينا فورم 2، ورينا اللي هو المداخل المساعد المفتوح دلوقتي اللي هو تكست 11. شايف هو ده العنوان بشكل صحيح. ده كده كده صفالي الايه، صفالي الكلام المكتوب. طيب تعالى بقى كده نشوف. يعني معنى كده لو انا كتبت مثلا علي زي ما هو مكتوب، المفروض هنا يقول لي الاسم غير متاح، لان طبعا كده هيشوف ان هو علي موجود هنا دلوقتي مفتوح. طبعا ده غلط، ده مش دخول مستخدم، يبقى هنا تسجيل مستخدم جديد. تسجيل تسجيل مستخدم جديد. يبقى احنا كده مجرد ما ننزل نكتب الاسم يعني مثلا كتبنا احمد، مجرد ما نخش على الخانة التانية لو احمد ده مكرر يديني رسالة مسج يقول لك خد بالك الاسم ده موجود قبل كده. تمام. يبقى افتر ابديت كل اللي عندنا اللي هو الكويري دوت. لو الدي كاونت هنستخدم الدي كاونت از الكود. يبقى احنا هنستخدم الكود ده دي كاونت الموجود في الكويري 1. اي دي يعني نشوف كده لو اي دي محطوط، مش محطوط نحط له الاي دي وخلاص. بعد التحديث هنقول لو، طبعا هنشيل كلمة يساوي دي، لو دي كاونت، ونشيل ديت ونخليها التانية اللي هي الكوما، ونحط زن بتساوي أكبر من صفر. أكبر من صفر هطلع لي مسج بوكس بين عملية تنصيص، ونقول المستخدم غير متاح. أي حاجة غير كده نشيل أي حاجة من غير كده. بس كده هنشوف كده. لو واحد طبعا هنا في مستخدم علي موجود يبقى كده نكتب كده علي اهو، مجرد ما نزلت تحت المستخدم غير متاح. طب لو كتبت احمد هنا ما ادانيش رسالة، ان شاء الله بقى في الحلقة الجاية هنكمل الجزء بتاع
كلمة السر والتأكيد، كلمة السر بتاعتي. إن شاء الله. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.